عادل عبد المهدي، كل الاحترام والتقدير، رئيس وزراء سابق، بالتالي ما يحتاج الى معارضه، هو استلم منصب رئاسي. مو معارضه، اسف. لا، يقول تمثيل سياسي داخل المجلس. عنده تمثيل نيابي، عنده تمثيل. اي موجود، اي تمثيل نيابه، مو معارضه. عادل عبد المهدي هو متهم، انا بالنسبة لي لحد بس السيد عادل عبد المهدي ما عنده رئيس وزراء كتلوا 570 ولد على مود نظامه وعلى مود كرسيه. لا، دفاع عن السلطه. دفاع عن السلطه. نعم. لا، عشان اختلفنا عن ذاك الرجال. لا، اذا نكتل ولدنا. لا، ما تشبه هاي القضية بهذه القضية. كرسي هارون. لا، ما له علاقة. لا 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 استاذ حسين، لا، مثل ما اقول لك، شلون بمنطق العقل، الدولة تدافع عن نفسها، من حقها تدافع عن نفسها. نعم. لا، صدام من وبالتالي بالاعدام. لا، صدام نفس الشيء، صدام هم يدافع عن نفسه. الملعون 30 سنة يا أخي. مقابر جماعية. يا سنة ضربوا بالدجيل. اسمعني يا استاذ حسين، لا تشبه هذه السلطة بهذه. انا جاي، انا لا ما هذا تشبيه يعني. انا جاي اقول حاله سيد عبد الرحمن. اسمعني، هذه الحالة. انا هسه انا سعيد ان انت جاي تتحدث هذا الحديث. بالعكس، واشكرك جدا والله. الله يحفظك. تتحدث تقول هم جاي تقول هم اللي قتلوهم ويدافعون عن السلطة. يعني زين هسه انا هم اللي قتلوهم، من هم؟ من هم اللي الدولة غير الحكومة، مو الدولة. هاي بعد منو؟ بعد نفس لا، الدفاع عن السلطة واجب دستوري، واجب دستوري، واجب دستوري. يعني مثلا منو احنا، من هم؟ بس اسمح لي، لا، اليوم وزارة الداخلية ووزارة الدفاع العراقية وجهاز مكافحة الإرهاب من حقه يدافع على العلم العراقي وعلى السلطة وعلى مباني السلطة. بس اسمح لي، أفغانيين. لا، انت من اول مظاهرات من سلمية الى دموية، هم شيطنوها سيدي، وانت ترمي لك شرطي وتضرب لك جندي عراقي. هم شيطنوها لاجل، اسمح لي، لاجل الاسباب تدعي انني اريد وطن. اسمح لي، وانا اقول لك انت بنص الوطن.